الله تبارك الله. طبعا هذا الكنيور يطلع للشرقية، تشوفون الصبغة كيف. وهذا روز أليف اللي عرضناه للرياض إن شاء الله بإذن الله، وطلب مني 5 كيلو أكل له. شوفون نظافة الأكل، شوف ما شاء الله، شوف اللمعة ما شاء الله تبارك. ايش تقولون؟ الله يبارك لهم إن شاء الله. يلا سلمي. ابشر بالجنة يا بعدي. هذا تبع الروز ها؟ ابشر. وهذا الشرقية بعد. ابشر. الله يفتح بوجهك. إلى مين؟ آمين. بسم الله.